أهلا بيك يا صاحب برج الحمل. نتابع السلسلة بتاعتنا في تشخيص السحر أو الطاقة السلبية لأصحاب الأبراج. النهاردة معانا برج الحمل، رجل برج الحمل وامرأة برج الحمل. نرحب بكم في قناتنا. نرجو منكم إذا ما كنتوش مشتركين في القناة الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد فيما يخص توقعات برج الحمل أو توقعات عامة. زي ما أشرت لكم في بداية الفيديو، توقعات برج الحمل أو استخارة أو كشف تشخيص السحر أو الطاقات السلبية لصاحب برج الحمل. هنبدأ القراءة بتاعتنا بتشخيص الطاقة لرجل برج الحمل وامرأة برج الحمل. سنخلط الكروت ونختار كارتين لرجل برج الحمل وامرأة برج الحمل ونشوف الطاقة العامة بتاعتهم عامة هتقول لنا ايه عنهم. رجل برج الحمل، امرأة برج الحمل، طاقتكم. في الطاقة العامة نرى أو بنشوف إنه طاقة رجل برج الحمل واقف في مفترق الطرق، زي ما لو كان حاله واقف مش عارف يعمل إيه، يتراجع عن قرارات أخذها سابقا أو الاستمرار واختيار طريقة جديدة لحل المشاكل اللي هو فيها. غالبا رجل برج الحمل حاسس إنه جوه دوامة سودة، مش عارف يعمل ايه، زي ما لو كان متعلق في حبل جوه بئر. زي ما نشوف كده البئر ده، احنا بنشوف الجردل ده او الدلو ده طالع من جوه البئر، لكن لو نبص جوه البئر هنشوف ان الدنيا ضلمة، مش هنقدر نعرف هل المية اللي جوه البئر دي صالحة للشرب ولا لأ، هل البئر ده مهجور ولا لأ. زي الواحد لما سقط في البئر بدور على أي حد يشيله أو ينتشله من جوه هذا البئر. فأنت يا رجل برج الحمل حاسس نفسك كده، مش يعني تعبت من إنك تواجه كل الطاقات السلبية دي اللي عندك ووقف الحال اللي عندك، لكن في نفس الوقت أنت بتقاوم عشان توصل للهدف بتاعك، إنك تطلع من وقف الحال اللي هو عندك. غالبا رجل برج الحمل طاقة عامة يا جماعة الخير، دي قراءة عامة مستحيل تنطبق على الجميع، فمش كل اللي هقوله في القراءة دي ستنطبق على كل أصحاب برج الحمل، فيه وفيه. تمام؟ إذا عاوزين تشخيص خاص بيك أنت أو بيك أنت، ما عليكم إلا التواصل بنا عبر رقم الواتس الواضح في الشاشة وإرسال رسالة على الواتس لطلب حجز قراءة. هيرد عليكم أدمنات ومدير القناة بكل المعلومات الكافية. تمام. نرجع دلوقتي لامرأة برج الحمل. امرأة برج الحمل، انت في طاقة هوائية وغالبا تتميزين بطاقة روحانية، يمكن انتم زهوريين، يمكن روحانيين، يمكن حتى انتم قراء طرق. تمام؟ او تقرأوا التاروت او الطالع، سواء فنجان القهوة، تاروت، كوتشينة، أيا كانت الوسيلة اللي بتستعملوها، لكن البعض منكم عندكم حكمة أو ملكة اداها لكم ربنا سبحانه وتعالى، لكن أنتم عندكم الحدث أو عندكم معرفة بالسحر ده اللي موجود عندكم، لأن أموركم كلها تيجي عكس اللي أنتم بتكونوا عاوزين تعملوها. فزي ما احنا شايفين السفينة في السماء، واحنا المنطق بيقول ان السفينة فوق سطح البحر، فهنا حاجة غير منطقية، بما يدل على انه حياة امرأة برج الحمل كلها بتمر عكس اللي هي يعني عكس توقعاتها، وانتم يعني بتنتظروا امتى ربنا يظهر عدوكم او اللي عمل لكم الاسحار دي، او عاوزين تعرفوا توصلوا للنتيجة اللي هتقدر تفسد هذه الطاقة السلبية اللي تحتويها حياتكم. دي كانت الطاقة العامة لرجل برج الحمل وامرأة برج الحمل. تعالوا دلوقتي نشوف تشخيص السحر لصاحب برج الحمل عامة، سواء كنت امرأة
أو رجل برج الحمل. سنستعين بكروت رايدر وايت وكمان بدليل شمس المعارف عشان نحدد بالضبط السحر مين عمله، أول حرف من اسم الساحر، تمام، ويمكن نعرف مكونات السحر ده أو اتعمل فين. طاقة القراءة غالبا قلت لكم في ناس روحانية هنا، وغالبا انتم بتدوروا على حد او معالج، او انتم في صدد عمل علاج عشان حياتكم ترجع زي ما كانت في الاول احسن، وتتحررون من طاقة الاسحار دي اللي عملها الاعداء بتاعكم. غالبا اصحاب برج الحمل معظمكم بتعانوا من وقف الحال، ربط عن الجواز، تشويه الجمال. كمان البعض منكم يعني بتعانوا من الصحة، من الجانب الصحي كتير جدا، وده موقف حياتكم. ربط ربط ربط. هنا بنشوف 10 كوبايات وهنا بنشوف 10 عصاية، بمعنى انه العلاقات العاطفية اللي انتم فيها، او غالبا البعض منكم اذا انتم متطلقين او متباعدين او في علاقات ثلاثية او علاقات صعبة وبتعانوا من رحيل الحبيب، رحيل كل حاجة طيبة تدخل حياتكم، هي سحر، تفريق، ربط حال، عدم توازن في الناحية المادية. اللي يعني الفلوس اللي تجيبها الإيد اليمنى بتوديها، يعني بتطلعها الإيد اليسرى، زي ما لو كانت فلوسكم بعض الأحيان بتقولوا لنفسكم كده: هو أنا فلوسي فلوس حرام؟ وأنا كل حاجة بعملها تيجي عكسها؟ تمام. في ناس حتى أذتكم يعني بالكلام، أذوكم بالكلام الفاحش، اتهموكم في عرضكم، اتهموكم على انكم انتم بحد ذاتكم تعملوا الاسحار دي. يعني اللي هم بيعملوه فيكم اتهموكم انكم انتم بتعملوه في الناس تانية. غالبا البعض منكم اللي عمل لكم السحر طرف ثالث في علاقة عاطفية، والبعض منكم حبيب كنتم عاملين فيه ثقة كبيرة جدا وخاب ظنكم في ذلك. لأنه زي ما قلت لكم هنا معظم أصحاب برج الحمل علاقاتكم العاطفية يعني صفر على الشمال، دايما فيه انفصال، فيه هروب الحبيب من غير سبب، أسباب يعني ملهاش منطق، بتدوروا على الأسباب دي مش بتلقولهاش أي منطق. فعشان كده بتعانوا من وقف الحال كتير ومشاكل متعددة فيما يخص العاطفة والمال والسفر أو الاستقرار. غالبا يعني 35% من أصحاب برج الحمل بتعانوا من مشاكل في الصحة. يمكن عندكم حساسية في الجلد كإشارات أو أثر السحر، تمام. يمكن أصبتم بالحرق، تمام، للبعض منكم مش كلكم. يمكن عندكم كمان حساسية على بعض الأكلات أو المواد الغذائية اللي بتاكلوها. يعني البعض منكم مش حساسية المواد الغذائية دي، لا، هي نتيجة تحول السحر من الطاقة الروحية إلى الطاقة البدنية، تمام. وخاصة الناس اللي ساكنين في بلد الغربة، اللي مغتربين عن بلدهم. الطاقات الموجودة هنا مع أصحاب برج الحمل: طاقة برج الأسد، برج الثور، برج الجوزاء، وبرج العذراء، كمان برج السرطان، عفوا، برج الحمل، وبرج الدلو. دي الطاقات اللي ظهرت معكم كطاقة في القراءة لأصحاب برج الحمل. تعالوا نشوف دلوقتي ما يقوله الكتاب عنكم يا أصحاب برج الحمل. استنوا نختار الورقة بتاعت أو الصفحة، رقم الصفحة بتاعت برج الحمل 190.
أي 190. قلت لكم في سحر التفريق هنا للبعض منكم اهو. بصوا كلمة التفريق، في سحر التفريق عمل لأصحاب برج الحمل. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. غالبا استعمل في سحر التفريق ده مرارة الذئب. مرارة الذئب فيها بعض العقاقير، مش هذكر ايه هي العقاقير دي عشان الناس ما تستعملش الوصفة دي. تمام. وفيه البعض منكم ربطت أو عقدت امرأة، عملوا لها ربط عن الجواز. تمام. خاصة امرأة برج الحمل، ربط عن الجواز. في فرق ما بين الربط والعقد، فيه عقدة وفيه ربط. بعدين نشرح لكم الكلام ده في فيديو تاني. لكن هنا فيه عقد، يعني عقد المرأة ألا يطأها أي رجل فيما يخص الجماع، الزواج، الخطوبة. لا حول ولا قوة إلا بالله. واستعمل في ذلك ذكر ذئب كتبت عليه اسم المرأة فلانة بنت فلان، فلانة بنت فلانة. وأجدى هذا السحر ألا يطأها أي رجل. ومسح الذكر ده بدم غراب أهو، بدم غراب. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. البعض منكم حتى أخذوا شعر من شعركم، يمكن أخذوا من المشط أو حاجة زي كده. حرق هذا الشعر ويعني ومزج لما تحرقوا الشعر ده، لما حرقوا الشعر ده مزجوه مع القطران الأسود، السائل الأسود ده اللي يعني يباع عند العطارين، ريحته كريهة. ومزجت معاه كمان مرارة الدجاج الأسود. وبعدها استعمل المكون ده، استعمل فيه طلاسم وأسحار، يعني في أوقات الزهرة والكلام ده. يعني مش هقول لكم التفاصيل عشان الناس ما تنقلش الوصفة وتعملها الناس تانية. أنا هنا بشخص السحر المعمول لأصحاب برج الحمل، للبعض منكم مش كلكم، بما أن القراءة قراءة عامة مستحيل تنطبق على الجميع، فخدوا الحاجة اللي تناسبكم وسيبوا الحاجات اللي ما تناسبكمش. أهو. تؤخذ شعر المرأة التي يوجد لها على المشط حين تمشط رأسها وتطرحه، فتؤخذ وتحرق وتذر ذرة على، مش هقول الوصفة. تمام. ونفس الوصفة تقدر يعني ويستعملوها للرجال. أحرف الشخص ده اللي عمل لكم السحر ده للرجالة، رجل برج الحمل اللي عملت لك سحر هي امرأة،
امرأة برج الحمل اللي عملت لك السحر ده امرأة ورجل. في البعض منكم من الستات، يعني امرأة برج الحمل عملوا لك السحر، عملت لك السحر امرأة، البعض الثاني عمله لك رجل، على ألا يطأك حد غيره. الأحرف ألف، حاء، عين، زين، نون، قاف، استغفر الله، كاف، راء، وسين. في البعض منكم كمان استعمل السحر ده في لحم الضبع. لا حول ولا قوة إلا بالله. الجماع كانت تحب سواك. البعض منكم هنا سبب وقف الحال اللي عندكم هي الأسحار التي عملت زي ما ذكرنا. غالبا تعانون من أصحاب برج الحمل في وقت الغروب، بتعانون من قبض أو قلق، زي بتقنطون، يجيلكم قلق، يجيلكم حزن، يجيلكم اكتئاب مع غروب الشمس. غالبا البعض منكم كمان عنده فقدان للوزن بطريقة يعني غير منطقية، بمعنى انك ما عندكش ولا مرض ولا اي حاجة، لكن بتفقدين وزنك بطريقة فظيعة. البعض من الرجال كمان تعانون من نقص في الشهوة أو انقطاعها تماما. يعني بكل احترامي لكم يا رجل برج الحمل، عندكم عدم الإيلاج في وقت المعاشرة الجنسية. استغفر الله. غالبا برج الحمل الأسحار اللي انتم بتعانوا منها على حسب اليومية، تمام؟ هنشوف الرقم اللي مكتوب في الكتاب عشان نشوف دليل هل بوابة العلاج مفتوحة عندكم ولا لأ، عشان نشوف هل العلاج بتاعكم في الفترة اللي انتم فيها حاليا ولا لأ. رقم 182. أنا بشوف اليومية دي هي تحدد انفتاح البوابة الفلكية للعلاج وإمتى تكون مغلقة في الطاقة الزمنية. بمعنى يعني العلاج من الأسحار ليس في أي وقت كده وخلاص وبأي طريقة وخلاص. ما تجيش واحدة تكتب لي أيوة أنا بعالج نفسي. ما فيش حد يعالج نفسه. إذا ربنا ما ادالكيش ملكة في العلاج، إزاي أنت مصابة بسحر موقف حياتك كله هيكون عندك حظ على إنك تعالجي نفسك بنفسك؟ يعني منطقيا كده، واحد مربوط زي ده مثلا، واحد مربوط إزاي هيفك نفسه؟ لازم له حد يجي يفك له. يعني فكروا منطقيا. عشان كده انتوا بتعالجوا نفسكم بطريقة غلط وتزودوا المشكلة عندكم، والكارت ده يعني أحسن دليل على ذلك. انتم عاوزين كل حاجة لوحدكم، تفكوها لوحدكم. الحاجة دي طاقة، يعني طاقة روحانية. لازم إنسان روحاني تتقربون له أنتم للعلاج عشان يفك لكم الحاجات دي الوحشة اللي عندكم. يا ستة، تمام. يعني البعض منكم هنا فاضل لكم 3 أسابيع أهي، 3 أسابيع هنا
فاضل لكم 3 أسابيع تنغلق بوابة العلاج. بمعنى الناس اللي ما يفهموش الكلام ده، في ال3 أسابيع دول إذا ما تقربتوش أنتم لمعالج، تمام، عشان يقدر يعالجكم من الحاجات دي اللي أنتم بتعانوا منها، بعد 3 أسابيع ستنغلق بوابة الفلكية للعلاج. بعدها مش هتقدروا تعالجوا يعني مفيش حد يقدر يعالجكم، تمام، إلا بعد 10 سنين. أهي 3 وأهي 10، إلا بعد 10 سنين. يعني في ال10 سنين دول، بعد ال3 أسابيع دول 10 سنين بعدها، يعني ما فيش أي معالج يقدر يعالجكم، لأن البوابة الفلكية للعلاج تكون مغلقة. ربنا يهدي سركم إن شاء الله، وربنا يفتح البصيرة بتاعتكم ويقرب لكم أي معالج يخاف ربنا. أنا عارفة إنكم هتقولوا ما أنا تقربت عند المعالجين وأخدوا فلوسي ومش عارفة إيه مش عارفة إيه. مفيش حاجة تيجي بالساهل، مفيش حاجة تيجي بالساهل. وتمعنوا في الإشارات، تمعنوا في الإشارات. مش أنتم اللي تروحوا للمعالج تقولوا له أنا مريض بالمرض الفلاني، أنا مريض بمرض سحر التفريق، كم تعالجني. مش كده. المعالج هو اللي يشخص لك أنت عندك إيه. أنت جايب له الكوباية، هو يقول لك كوباية أو عصا بكروت التارو المعنى ده. لكن لما أنتم تتقربوا لمعالج، هو اللي يكشف لكم زي الدكتور. أنتوا تروحوا عند الدكتور ويكشف لكم ويقول لكم إيه نوع المرض اللي عندكم عشان يديلكم العلاج المناسب لمرضكم. فالسحر مش حاجة بيأكلها كل الناس، دي مش بطاطس. عشان كده بقول لكم حاولوا أنتم ما تنصبوش على نفسكم بنفسكم. سيبوا المعالج هو اللي يقول لكم. أنتم ما تقولولوش أنا مصاب بسحر كذا. هو اللي لازم يحدد ويعرف إيه عندكم بالظبط عشان يعرف إيه عندكم، إيه العلاج الحقيقي. شكرا لكم، وما تنسوش تكتبوا في التعليقات انكم من برج الحمل عشان نشوف اكبر عدد مشاهدين للبرج ده. لو لقينا برج الحمل اكتر مشاهدات عليه واكتر تعليقات عليه، دايما هنبدأ به هو الاول في التوقعات بتاعنا. لو عندكم مواضيع اخرى اقترحوها في التعليقات تحت. شكرا لكم، ودمتم في رعاية الله وحفظه، والى الملتقى. مع السلامة.